يا اخي، يعني بس سؤال، راح اظل اباوع لك انا من الباب؟ ما اقدر السقا. بيت علاوي زاجيل، اذا طفى عليكم الكهرباء. Hey. يما، علاوي، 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 راح تسوي الكهرباء؟ اطفيها عليكم والله. علاوي، خوش، طبيت، تعال. جات وقت. Hey. يا رب، جاي مرة سجارة. علاوي، علاوي زاجي. علاوي زاجل. يما علاوي، انت شو طيارة؟ انت سوبرمان؟ علاوي، عندكم ملح؟ شلون اشغلها؟ علاوي، اليوم اثرم وجهك. تعال، تعال، اثرم وجهك، تعال. يا تسبح، وينك؟